السلام عليكم خاوتي، j'espère تكونوا ملاح. طارق فان معكم فيديو جديد. اليوم جيت ندير لكم فيديو على الفرق ما بين المرأة والراجل كي يروحوا للجنازة. مشاهدة ممتعة. الراجل كي يروح للجنازة يدير هكذا: السلام عليكم. وعليكم السلام يا خويا، تقبل الله اجركم. يا خويا انتم حبسوا ما تبكوا عليه، يا خويا انتم راكم غير تعذبوا فيه. الله دا امانته وحنا ما نقدروش نحو هاد العفسه. ربي دا امانته، بالك نجيو كاش مرض ولا يعذبوا يا خويا، يتعذب يتعذب حتى يموت. دوكا ربي راهو دا امانته باش يخلصوا بالك العفسة اللي كانت جاية موراه. ويا خويا انا راني هنايا، تحب نعاونكم، نجيب لكم كاع واش تحبوا، نشري، نقضي لكم، ندير لكم كاع واش تحبوا، ندفنوا معاكم، ندير لكم كاع واش تحبوا. يا خويا يا خويا تبارك الله فيك يا خويا، يعطيك الصحة، احنا ما نحتاج والو، برك ترفد معانا العفش هذا ما كانوا، يعطيك الصحة ونخلفوها لك ان شاء الله. دوكا نجوزو للمرأة كي تروح للجنازة دير هكذا: السلام عليكم، تقبل الله اجركم. يا اختي يا اختي ماتت، الله غير ماتت ماتت ماتت، هي اللي جات معايا شهدت نهار عقدت في زواجي، والله غير هي، والله غير هي اللي جات معايا. ويا اختي ماتت صغيرة، ماتت صغيرة، وزاد خلات موراها ذراري، وخلات موراها دار، وخلت عندها طفل صغير. يا اختي يا اختي شوفي لي بنتها اللي مصبح وهي تبكي على يمها، محروقة محروقة على يمها. يا اختي والله غير كانت ناس ملاح، والله غير كانت ناس ملاح. كي كنت نروح عندها كانت تضيفني احسن تضييف، واش تحط لي من الفاكهة، واش من ال jus، واش من الموسكوتشو، واش من الطابع، واش من. يا اختي كانت تضيفني شغل ملكة جت عندها. يا اختي يا اختي احنا ما عندنا ما نديرو، احنا ندعو لها غير بالرحمة، هذا ما كان. الله يرحمكم وان شاء الله تدخلي للجنة يا اختي، هذا ما عندنا، هذا ما عندنا. هنا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنساش ديروا j'aime و abonner و peace.